السلام عليكم حبايبي، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. اليوم راح اسوي بوتيتة محشية باللحم المثروم. حبايب قلبي، هاي دا اقشر بيها هسه. طبعا انا البوتيتة اول مرة يعني غسلتها نظفتها لان بيها طين، هسه دا اقشر بيها حبايب قلبي. هاي طبعا حبايب قلبي شوية نقصها شوية من هنا، وهسه نحفرها منا. حبايب قلبي هسه عندنا هنا اللحم غسلته حبايب قلبي، راح اضيف عليه البصل. انتم بكيفكم يعني، اكو بيهم يحمسوا راسا، انا لا، اول مرة اضيف عليه البصل حبايب قلبي. هنا أنا عندي قلاص مي، انا اخلي عليه قلاص مي يعني واحمسه.